السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في درس جديد من دروس تعليم الكروشيه من وي. درسنا النهاردة إن شاء الله بناء على طلباتكم، وخصوصا حبيبتي أم نواف. هي قالت لي أنا يا رندا بحب دايما أشتغل حاجات تكون سهلة وبسيطة وتخلص بسرعة. عيوني طبعا لحبيبتي أم نواف وليكم كلكم. النهاردة هنشتغل بندانة أو ربطة شعر أو سورتيت بسيطة جدا، وكمان غرزتها سهلة وشيك جدا في نفس الوقت. احنا طبعا نتفق مع بعض، لان احنا بنزل الفيديو بيمر عليه اوقات كتيرة، طبعا بيمر شتاء وبيمر صيف وكل المواسم. كل سنة وانتم طيبين. سواء هنشتغلها في الشتاء هنشتغلها بخيط صوف، هنشتغلها في الصيف يشتغلوها بخيوط قطن، وافضل ان انتوا تشتغلوا بخيوط اليز كوتون جولد. اما في الشتاء طبعا في خيوط صوف كتير جدا وانواع كتير جدا ومميزة. النهاردة لو هتشتغلوا طبعا بأليز كوتون جولد هتشتغلوا بإبرة رقم 3 ملم. انا النهاردة هشتغلها بخيط صوف زي ما احنا شايفين متوسط السمك، هو مائل طبعا السميك اكتر، يعني هو مش رفيع، مائل للسمك اكتر من الرفع، لكن هو متوسط السمك. هشتغل معاه بإبرة رقم 3.5 ملم، وممكن كمان نشتغل معاه بإبرة رقم 3. هنبدأ نقول بسم الله الرحمن الرحيم، وهنشوف البندانة بتاعتنا هتكون خطواتها ازاي. اول حاجة هقولها لكم، انا طبعا مش هحدد المقاس اللي هعمله للبندانة، هسيب المقاس طبعا للشخص اللي بتعملوا له المقاس، سواء هتستخدموا جدول مقاسات الطوائي او هتستخدم يعني تعملوها على الشخص نفسه مباشرة. البندانة بتاعتنا ما بتحدديش مقاسها في البداية، البندانة بتاعتك بتفضلي تشتغل المقاس اللي انت حباه. الغرزة بتاعتنا النهاردة بتفضلي تشتغليها لغاية ما توصلي للمقاس او الدوران اللي انت حباه للبندانة. ممكن تستخدميها كبندانة، ممكن تستخدميها كحزام مثلا لفستان او بلوزة او بنطلون او اي حاجة. ممكن تستخدميها كغرزة عادية جدا تطرزي بيها المشغولات بتاعتك، شيك جدا وجميلة في نفس الوقت. تعالوا نقول بسم الله الرحمن الرحيم. هنسيب مسافة من الخيط وهقفل عقدة بداية، هلف حلقة على الهواء بالشكل ده، هدخل فيها والف الخيط واخرج. هشد الخيط القصير بحيث ان هو طبعا يقفل لي عقدة بداية. هشتغل 3 سلسلة، 1 2 3. وبعد الثلاثة سلسلة دول هعتبرهم عمود بلفة. وطبعا تاخدوا بالكم معايا لان غرزتنا سهلة جدا بس فيها شوية حوارات، يعني بتتعمل بطريقة مختلفة شوية. بعديها بعد الثلاث سلاسل هنشتغل 4 سلسلة، 1 2 3 4. بعد ما اشتغلت 4 سلسلة هلف الخيط على الابرة مرتين بحيث ان انا اعمل عمود ب2 لفة، وهروح افوت 1 2 3، وفي رقم 4 سلسلة رقم 4 هدخل في الضلع الخلفي منها اهي، وهلف الخيط واخرج. بقى معايا 4 حلقات، هلف الخيط واخرج من 2، معايا 3 الف الخيط واخرج من 2، معايا 2 الف الخيط واخرج منهم. واخدين بالنا دلوقتي ان احنا عملنا نفسنا ايه؟ احنا دلوقتي بدأنا ب3 سلسلة، بعد كده عملت 4 سلسلة ولفيت الخيط على الابرة مرتين، ورحت الرابع سلسلة اشتغلت فيها العمود بلفتين بتاعنا زي ما احنا شايفين بالشكل ده. بعد كده تاني هرتفع 1 2 3 4 5 سلسلة، وبعديهم تاني 4 سلسلة، 1 2 3 4. بعد ال4 سلسلة هلف الخيط 1 2 على الإبرة، وهروح لرابع سلسلة نعد 1 2 3، دي رقم 4. هلف الخيط وأخرج، هلف الخيط وأخرج من حلقتين، ولف الخيط وأخرج من حلقتين، ولف الخيط وأخرج من حلقتين. وبكون بقى الطول بتاع البندانة بتاعتي أو الحزام أو هتستخدميها أي استخدام بالشكل ده زي ما اتفقنا. بتاني اشتغل بالطريقة دي لغاية ما اوصل لطول او الدوران بتاع البندانة او السورتات بتاعتي. هرتفع تاني 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، وبعد ال5 سلسلة 4 سلسلة كمان، ادي 1 2 3 4. بعد ال4 سلسلة بنعمل ايه يا رندا؟ بلف الخيط على الابرة مرتين وافوت من تحت 1 2 3، وفي رقم 4 بدخل واشتغل الغرزة بتاعتي. الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، كده 3 مرات بلف الخيط واخرج من الحلقتين زي ما اتفقنا مع بعض. احنا طبعا بنعمل الدوران اللي احنا حابينه بالشكل ده، بس انا النهارده هكتفي ان انا طبعا هشتغل معاكم جزئيه بس نوضح بيها الغرزه بتاعتنا بالطريقه دي. تاني 5 سلسله، 1 2 3 4 5. بعد ال5 سلسله 4 سلسله كمان، يعني 9 سلسله.
بس انا بحب اقسمها معاكم عشان تبقوا فاهمين التقسيمه جت ازاي وراحت فين. 1 2 3 4. هلف الخيط على الابره مرتين وهفوت 1 2 3، وفي رقم 4 هدخل وهشتغل العمود بلفتين بتاعي بالشكل ده زي ما احنا شايفين. هكتفي طبعا بالمجموعه دي زي ما احنا شايفينها اهي. انتوا طبعا زي ما اتفقت معاكم بتشتغلوا اكتر من يعني اكتر من واحده بالشكل ده، اكتر من مجموعه. هعتبر ان الجزئيه دي مجموعه، هنشتغل بقى اكتر من مجموعه. يعني مثلا انا عملت دلوقتي 4 دواير هنشتغل فيهم، المفروض ان هي في النهايه هتديني شكل الورده. بعد ما بشتغل طبعا دوران بتاعي اللي انا محتاجاه في النهايه خالص بيكون عندي الشغل بالشكل دوت. ايا كان بقى اذا كنت هتعملي مثلا 8 من الدواير دي او 10 او اكثر، حسب طبعا مقاس الشخص اللي هتعملي له. او لو هتعملي حزام طبعا بتمتدي بنفس الطريقه اللي اتفقنا مع بعض عليها لغايه ما توصلي للمقاس اللي انت حباه، اللي هو طبعا بيلف حوالين الراس. نعتبر مثلا ان ده المقاس اللي انا حباه، ده كده بيلف حوالين الراس او حوالين الوسط لو هتستخدميه حزام. في المرحلة دي المفروض ان انا هبدأ اشتغل في المكان هنا داخل بقى الفراغ ده. هشتغل بايه؟ هشتغل بغرزة عمود ب2 لفة. هرتفع ارتفاع غرزة العمود ب2 لفة. 1 2 3 4. هعتبره اول عمود ب2 لفة معايا. وبعد كده هبدأ اشتغل داخل الدوران دوت او الفراغ دوت. بشتغل ايه؟ بشتغل غرزتين كلاستر او غرزتين عنقود اللي هنشتغلهم دلوقتي، مكونة الغرزة الواحدة مكونة من 4 عمود ب2 لفة مع بعض في لفة واحدة من فوق. وبرجع تاني بعمل مسافة 8 سلاسل، وبعديها بشتغل غرزة كلاستر تانية مكونة من 4 عمود ب2 لفة في غرزة واحدة، وهنشوف دلوقتي هي ايه. طيب انا ارتفعت 4 سلسلة، وهعتبره طبعا اول عمود ب2 لفة معايا في المجموعة دي. اذا انا فاضل لي 3 في اول غرزة. هلف الخيط وهدخل، طبعا هلف الخيط مرتين ما ننساش، وهدخل الفراغ بتاعي الف الخيط واخرج. هلف الخيط واخرج من حلقتين، والف الخيط واخرج من حلقتين. مفروض انا لو بشتغل الغرزة بشكل مستقل هلف الخيط واخرج من الحلقتين دول، لكن انا عايزة اجمع كل ال4 حلقات بتوع الغرزة بتاعتي بحيث ان انا اقفلهم كلهم بحلقة واحدة من فوق. يبقى هسيب الحلقة الاخيرة معايا على الابرة. تاني هلف الخيط مرتين على الابرة، وهدخل الفراغ بتاعي الف الخيط واخرج. هلف الخيط واخرج من حلقتين، والف الخيط واخرج من حلقتين، واسيب الحلقة الاخيرة على الابرة. كده بقى معايا 3 عمود بلفتين، 3 السلاسل الارتفاع ال4 و2 اشتغلناهم لغاية نصهم. هنروح نشتغل الاخير ادي 1 2 لفة على الابرة. هدخل الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، والف الخيط واخرج من حلقتين، واخلي الحلقة الثالثة معايا على الابرة. هيكون معايا على الابرة 1 2 3 4. المفروض طبعا ان في الحلقات في الغرز اللي جايه هيكون معايا 5 حلقات، بس طبعا انا بيبقى معايا 5 حلقات ليه؟ بيبقى معايا حلقة على الابرة اساسية، وبشتغل 4 عمود بلفتين بشتغلهم طبعا لغاية نصهم، فبتبقى معايا 4 حلقات كمان، فبيبقى معايا 5. لكن دايما لما بنكون في بداية السطر بيكون معايا 4 حلقات بس. هلف الخيط واخرج منهم كلهم. هقفل بسلسلة. دايما غرزة الكلاستر بالشكل دوت او غرزة الفشار البوب كورن بنقفلها بسلسلة من فوق عشان ايه؟ نضمها كلها في حلقة واحدة زي ما احنا شايفين. بعد السلسلة دي هرتفع كمان 8 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7 8. بعد كده الف الخيط على الابرة مرتين، وهدخل تاني في نفس الفراغ بتاعي اللي انا اشتغلت فيه غرزة الكلاستر الاولى، واشتغل غرزة كلاستر تانية. قبل طبعا ما الف الخيط مرتين انا معايا حلقة اساسية على الابرة، وده اللي كنت بتكلم فيه. هلف الخيط على الابرة مرتين، ادخل في الفراغ اللي هشتغل فيه والف الخيط واخرج. هلف الخيط واخرج من حلقتين، والف الخيط واخرج من حلقتين، وهخلي الحلقة الثالثة معايا على الابرة. بس هي طبعا اتلخبطت معايا، نعيدها تاني. بالشكل ده تاني. ده كده اول عمود بلفتين اشتغلت نصه وخليت الحلقة الاخيرة على الابرة. هلف الخيط مرتين كمان، ده رقم 2. رقم 3. والحلقة الاخيرة التالتة على الابرة. رقم
4. كل ده في نفس الفراغ بالشكل دوت اهو. معايا الحلقة الأساسية على الإبرة، ومعايا 4 حلقات بتوع الأربعة غرزة عمود ب2 لفة اللي احنا اشتغلناهم حتى آخر غرزة. سيبنا الحلقة الأخيرة طبعا على الإبرة. هلف الخيط واخرج من ال5 حلقات وهقفل بسلسلة. بعد طبعا ما بقفل بسلسلة بشتغل كمان سلسلة مسافة ما بين الفراغ ده والفراغ ده. طبعا ال5 سلاسل اللي تحت مش هشتغل فيهم، هلف الخيط مرتين بقى وهدخل اعمل زي ما عملت هنا في الجزئية دي. هشتغل غرزتين كلاستر بغرز، يعني الكلاستر دي معمولة ب2 عمود مش بعمود بلفة واحد. هشتغل 2 كلاستر ما بينهم 8 سلاسل كده. هلف الخيط مرتين على الابرة وهدخل في الفراغ بتاعي التاني واشتغل 4 عمود ب2 لفة حتى نصهم بالشكل ده، وبخلي اخر حلقة معايا على الابرة. الف الخيط مرتين على الابرة وهدخل الفراغ، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، والف الخيط واخرج من حلقتين، يعني مرتين بس. المرة الثالثة ما بشتغلهاش، بخلي الحلقة بتاعتها على الابرة. تاني ده تالت واحد، وده رقم 4. بيكون معايا على الابرة الحلقة الاصلية، ومعايا 4 حلقات بتاعة الاعمدة الاربعة. هلف الخيط واخرج من ال5 مرة واحدة، بعديهم سلسلة نقفل الغرزة، وبعد السلسلة اللي قفلنا بيها الغرزة بنعمل ايه؟ 8 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7 8. هلف الخيط مرتين وهروح في نفس الفراغ اكمل الغرزة التانية. اتفقنا في كل فراغ بنعمل غرزتين كلاستر ما بينهم 8 سلسلة. الغرزة الواحدة مكونة من 4 عمود ب2 لفة كده. 2 3 4. بعد ما بعمل 4 عمود لغاية نصهم بيكون معايا على الابرة 5 حلقات، حلقات ال4 اعمدة والحلقة الاساسية. بلف الخيط واخرج من 5 واعمل سلسلة اقفل الغرزة بتاعتي. بعد ما بكمل طبعا في الفراغ 2 غرزة بروح اعمل سلسلة كمان مسافة، وبتجه بردك بلف الخيط مرتين على طول مباشرة بدون اي مسافات بعد السلسلة، وادخل في الفراغ اللي بعده بشتغل بنفس الطريقة 2 غرزة كلاستر بعمود بلفتين. الغرزة الواحدة قصدي مكونة من 4 عمود بلفتين في الكلاستر الواحدة بالشكل ده. بعد ما بخلص الكلاستر الاولى او غرزة العنقود الاولى او الغرزة المنتفخة الاولى بشتغل 8 سلسلة، وبعد كده بروح اشتغل في نفس الفراغ الغرزة التانية. بعديها باخد مسافة سلسلة، بس طبعا ناخد بالنا ان انا بقفل بسلسلة وباخد مسافة سلسلة، وبعديها على طول بروح اشتغل في الدائرة اللي بعدها. هكمل الفراغين دول وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وبالشكل ده خلاص مليت ال4 فراغات بتوعي زي ما احنا شايفين. في المرحلة دي هعمل ايه؟ بعد طبعا ما قفلت الغرزة بتاعتي او العنبة بتاعتي، عنقود العنب بتاعتي دي الكلاستر الاخيرة قفلتها بسلسلة. بعديها هشتغل 4 سلسلة. 1 2 3 4. ناخد بالنا دلوقتي دي بداية الشغل اللي انا اشتغلته، دي بداية السلاسل اللي انا اشتغلتها. في ثالث سلسلة طبعا او في اول سلسلة اهي احنا 3، دي 1 2 3. في اول سلسلة انا عملتها هدخل وهشتغل غرزة منزلقة بالشكل ده، بحيث ان طبعا هتكون دي بمقام كده كأني انا اشتغلت عمود بلف بالشكل ده. لو ناخد بالنا هي ارتفاعها كده في الاتجاه ده هتكون ارتفاع عمود بلف. بعد ما اشتغلت غرزة منزلقة في ثالث سلسلة او في اول سلسلة هنا هرتفع 4 كمان سلسلة، دي 1 2 3 4. وهروح بقى اشتغل فين تاني؟ هشتغل في الاتجاه التاني من نفس المكان اللي انا اشتغلت فيه الدائرة او الحلقة اللي اشتغلت فيها في الطرف اللي على الشمال. هلف الخيط مرتين وهدخل اشتغل بقى غرزة كلاستر من 4 عمود بلفتين. ادي 1 2 3 4. بيكون معايا 5 حلقات على الابره. الف الخيط واخرج منهم مره واحده، وهعمل كمان سلسله فوقيهم اقفل الغرزه بتاعتي. بعد السلسله برتفع 8 سلسله. 1 2 3 4 5 6 7 8. بعد كده بلف الخيط مرتين على الابره وبدخل في نفس الفراغ اعمل غرزه كلاستر او غرزه عنقود تانية. 1 مكونه من 4 عمود بلفتين.
مقفولة بحلقة واحدة من فوق، 2 3 4. بعد ما بكمل ال4 بيكون معايا 5 حلقات على الابرة، الف الخيط واخرج منهم مرة واحدة واقفلها بسلسلة من فوق. بعد كده زي ما احنا شايفين بتكون شكل الوردة. السورتات بتاعتي او البندانة بتاعتي او الحزام بتاعي بعمله على شكل الوردة، بس بيكون نص الوردة الاول في على الجانب الايمن والنص التاني على الجانب الايسر. بعد ما قفلت بسلسلة برتفع كمان سلسلة مسافة وبلف الخيط مرتين وبروح اشتغل فين في الحلقة التانية بالشكل ده. وبفضل طبعا اكمل بنفس الطريقة اللي اشتغلت بيها على الطرف دوت، بكمله بردك على الجانب دوت هو هكمل لغاية ما اوصل لاخر حلقة، وبعد كده نكمل مع بعض السورتيت بتاعتنا. رجعت لكم تاني بالشكل ده. خلاص خلصت الفراغ الاخير بتاعي وقفلت كمان الغرزة الاخيرة بالسلسلة اللي احنا بنقفل بيها الغرزة بتاعتنا. طيب زي ما احنا شايفين هوريكم بس حاجة على اليمين، الجنب ده زي ما احنا شايفينه. طبعا الخيط البداية هننضفه في النهاية، ما نشغلش بالنا بيه خالص اهو، هخفيه كمان عشان ما يلخفنكوش. المنطقة دي انا هنا لما جيت خلصت دي هنا، انا عايزة بس جزء تكون الاضاءة فيه مظبوطة بالشكل ده. هنا ارتفعت 4 سلسلة وقفلت بمنزلقة في ثالث سلسلة ارتفاع انا كنت مرتفعاها في البداية. بعد كده ارتفعت 4 سلسلة ورحت كملت ايه في الفراغ بتاعي ده. طب انا عايزة اعمل هنا زي هنا، انا عندي المكان ده خلاص لسه فاضي، المفروض ان انا كان عندي هنا 3 سلاسل بقفل فيهم بمنزلقة، بس انا هنا ما عنديش 3 سلاسل. طب هعمل ايه؟ هنشوف. هرتفع 4 سلسلة بعد السلسلة اللي قفلت بيها، 1 2 3 4 زي ما عملت بالظبط في الناحية التانية. ارتفعت 4 سلاسل بعد ما خلصت الغرزة. طب انا ما عنديش 3 سلاسل زي ما اتفقت هنا اشتغل عليه، مفيش مشكلة، نعمل احنا ال3 سلاسل. وزي ما قلت لكم في بداية الشغل ان انا اعتبرت ال3 سلاسل دول بغرزة عمود بلف. اذا انا بعد طالما ما عنديش 3 سلاسل انا هعمل بقى لنفس العمود بلفة اللي هو مكون من 3 سلاسل. معايا حلقة على الابرة، الف الخيط على الابرة وهدخل في الفراغ دوت هشتغل عمود بلفة، الف الخيط واخرج والف الخيط واخرج من حلقتين والف الخيط واخرج من حلقتين. اصبح انا عملت لنفسي كده 3 سلاسل بالظبط زي الاتجاه التاني اهو. خدنا بالنا؟ بعد ما اشتغلت عمود بلفة هرتفع 4 سلسلة، 1 2 3 4 زي بالظبط هنا، واروح فوق الحلقة اللي انا قفلت بيها غرزة العنقود بتاعتي اهي، وهقفل بغرزة منزلقة بالشكل ده. يبقى انا كده قفلت ايه الجانبين الخاصين بالبندانة بتاعتي او بالحزام زي ما احنا شايفين هنا زي هنا خلاص. طيب في المرحلة دي المفروض ان انا هشتغل خلاص الاطار الاخير من السورتات بتاعتي او البندانة بتاعتي، هشتغل على السلاسل دي. هرتفع سلسلة، ارتفاع غرزة الحشو، وهشتغل داخل السلاسل هنا هنشتغل 4 حشو. ادي 1 2 3 4 ودي رقم 5، بس انا قلت 4 في البداية عشان انا عايزة رقم 5 دايما هشتغل فوقيها غرزة بيكو. غرزة البيكو بتكون ايه؟ من نفس المكان اللي انا فيه برتفع 3 سلسلة، ادي 1 2 3، هروح للحلقة اللي فوق اخر غرزة والحلقة اللي جوه الغرزة نفسها اهي، وهلف الخيط واخرج منهم. معايا حلقتين الف الخيط واخرج منهم، وبكده اكون عملت غرزة حشو وقفلت بيها غرزة البيكو. بعد غرزة البيكو بروح تاني اشتغل 4 حشو، ادي 1 2 3 4. يبقى عملنا ايه؟ عملت 4 حشو وواحدة كمان رقم 5، يعني عملت 5 بس 4 بعملهم لوحديهم ورقم 5 بعمل فوقيها غرزة بيكو، وبعديهم كمان بعد غرزة البيكو بعمل 4 حشو. بعد ال4 حشو ده هيقابلني ايه؟ هيقابلني الفراغ اللي هو فيه السلسلة، هروح فوق السلسلة واشتغل غرزة حشو واحدة بالشكل ده. تاني هرجع عندي السلاسل ال8 هروح اشتغل فوقيهم، نقول بقى 5 حشو، ادي 1 2 3 4 لوحديهم ورقم 5 اهي هشتغل فوقيها غرزة بيكو، 1 2 3، واروح لسلسلة الحلقة اللي فوق الاخر غرزة والحلقة اللي جواها هدخل فيهم والف الخيط واخرج منهم واعمل غرزة حشو. بعد غرزة البيكو هروح للحلقات بتاعتي واشتغل فوقيهم 4 حشو، 1 2 3
4. بعد ما بخلص السلاسل بتاعتي هلاقي السلسلة لوحدها هشتغل فوقيها غرزة حشو. شايفين الشكل بتاعنا بيكون ايه؟ بفضل بقى هشتغل على الحلقة دي والحلقة دي بنفس الطريقة، ولما اجي هنا هشتغل 4 حشو. لما اوصل لل4 حشو هنا هخلص وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وانا خلاص في المكان او في المرحلة اللي انا بشتغل فيهم. هنا دي النهاية بتاعتي، هشتغل فوق السلاسل دي 4 حشو زي 4 سلاسل تحتيها، 2 3 4. هتقابلني الحلقة اللي هي بتاعة اللي قفلناها طبعا بمنزلقة هنا، اللي هي المفروض الناحية التانية فوق العمود بلف. هدخل واعمل غرزة حشو، وفوق غرزة الحشو دي هعمل غرزة بيكو 1 2 3، وبشغل غرزة البيكو بتاعتي. بعديها بروح لل4 سلاسل دول هشتغل فوقيهم 4 حشو، 1 2 3 4. شايفين يا جماعة اهو. وبرجع اكمل بقى في الاتجاه دوت زي ما اشتغلت في الاتجاه ده. 4 حشو كده، 2 ورقم 5 اهي هشتغل فوقيها بيكو 1 2 3، وبعديهم 4 حشو 1 2 3 4. بعد ال4 حشو بروح للفراغ اللي هو فوق السلسلة بشتغل 1 حشو، وهكمل طبعا الجانب ده كله زي ما عملت الاتجاه دوت وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وخلاص خلصت الجانبين زي ما احنا شايفين. المفروض ان انا هقفل بقى الجانب دوت زي ما عملت هنا بالظبط. نعمله مع بعض دلوقتي ونقفل البندانة بتاعتنا من نفس المكان طبعا اللي انا خلصت فيه 4 حشو الاخرانيين. هروح اعمل 4 حشو فوق 4 سلاسل. ادي 1 2 3 4. فوق العمود بلفة هروح اعمل حشو واحدة، وهعمل فوقيها بيكو 1 2 3، واعمل غرزة البيكو بتاعتي واقفلها بغرزة حشو. وبعد كده اروح اعمل 4 حشو في السلاسل ال4، 2 3 4. وفي اول غرزة حشو انا عملتها هقفل فيها بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين. السورتات بتاعتنا قد ايه جميلة. طبعا المفروض ان انتي بتعمليها المقاس بتاعك كله، وبتشبكيها بعد كده الجانبين باستك من هنا. استك بتربطيه بتخيطيه هنا او بتخيطيه هنا، وبتبقى سهله جدا السورتيت في اللبس زي ما احنا شايفين. وممكن كمان بعد ما تخلصي الاستك بتاعك ما تفصليش الخيط وتمشي بمنزلقه لغايه المكان دوت، وبعد كده تشتغلي حشو على الاستك كله بحيث ان انت تخفيه بنفس لون السورتيت بتاعتك او الحزام اللي انت شغلتيه. دي كانت فكرتي النهارده، فكره بندانه او سورتيت او حزام بسيط جدا بغرزه سهله وجميله وفي منتهى الجمال. اتمنى يا رب انها تنول اعجابكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي.